إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم AOB كندا بالدارجة، ومرحبا بكم في القناة التعليمية الأخرى AOB إديوكاسيون اللي فيها تقريبا على واحد 800 ديال لي فيديو ما شاء الله، غيتفيد الناس اللي باغيين يتعرفوا على الكونتابيليتي ولي نورم كونتابيليتي ديال كندا، سواء هما خارج وغيجيو او جاو يقراو هنايا دي بي ال سي داك université. Donc, OFEA, les cours des ressources humaines, contrôle interne et vérification, projet de décision en comptabilité, fiscalité particulier. OFEA, حوايج مهمين وهما لي لوجيسيال. ثلاثة ديال لي لوجيسيال: اكومبا اكس وساج 50 بلونغلي وفرونسي. وكاين اللوجيسيال اللي كتعتبر من احسن اللوجيسيالات اللي كاينين هنايا في كندا، اللي هو بروفاي، الى جانب بعض اللوجيسيال ديال ديكلاراسيون دي بارتيكوليي. ولا بقى الوقت ندير لكم بعد ديكلاراسيون كوربوراتيف، يعني ديال الشركات. اليوم الاخوان الاخوات غادي نجي نهضر لكم على واحد القضيه مهمه. كيف شفتوا في العنوان، انسان كيبغي يكري وبعد الاخر كيبان ليه ثمن رخيص. ملي كيجي يقلب ديسكريبسيون ديال اللوجمون كيلقى بان ما كاينش الكتريسيتي، ما كاينش لو شوط، او ما كاينش الشوفاج. اذا خاصك تمشي تقلب هاد البلاصه اللي انت باغي تكري فيها شحال تقريبا اون استيماسيون ديال الخلاص ديال الشهر ديال هاد الضو والشوفاج. مهم بزاف الاخوان الانسان يعرف. راه كاين اللي كيبان ليه مثلا، نعطيكم مثال: واحد غادي يبغي يكري 5 كيدمي يعني نحيد منها الكوزينه والصالون، كيبقاو ثلاثه، يعني 3 شومبر فيرمي. 4 كيدمي كنحيد منها جوج حوايج، نحيد منها الكوزينه والصالون، كتبقى ليا جوج، يعني 2 شومبر فيرمي. 3 يدمي كنحيد منها جوج، الصالون والكوزينه كتبقى واحد، يعني شومبر فيرمي. وديك ايدمي هما حاجاكم بيت الحمام او الطواليت او المرحاض. اوكي، اذا ضروري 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 تقلب شحال الاستيماسيون ديال هذاك المحل. الاستيماسيون راه تقدر انت مثلا تقلب وتلقاها غاليه، الفاكتوره الشهريه غاليه. ربما هذوك الناس كانوا بزاف، كانوا يستعملوا الضوء بزاف، ربما انت ما تستعملش بحالهم. المهم او موان تيغا اون ايدي استيمي على تعرف واحد التقييم مقرب شويه شحال غتقدر تخلص. إدغو كيبيك هي شركه كبيره هنا في كندا، وكتبيع الضوء كذلك حتى بعض الولايات في امريكا، في الولايات المتحده الامريكيه. كبيره بزاف فريمون، عندها استوار إدغو كيبيك. اوكي، اذا هاد القضيه اللي غنوريكم كتصلاح المحلات. واحد باغي يكري شي محل التجاره او سكن او محل للسكن، 1,5 2,5 3,5 4,5 5,5 6,5 كتحيد منها جوج، كوزينه والصالون كيبقاو 4 4 شومبر فيرم. الاخوان اللي عندهم في العائله شي وحدين عندهم السكري، مرض السكري، من الاحسن الى عندكم استطاعه كريو شي بلاصه اللي فيها جوج ديال الحمامات، لان العائله اللي كيكون فيها الناس مرضى السكري كيكون مشكله لي طواليت حاشاكم. اوكي، كتعرفوا مرض السكري ديما خصو يمشي لي طواليت. السكري فيه تقدر تدخل وتلقى جوج تحت الباب، واحد الداخل ما مسوقش ليكم كتدقوا. من الاحسن. اوكي، هذه كنقولها لكم قاعده عامه. اذا كان ما كانش الله غالب ما عندكم ما ديروا. اذا هيا بنا غنوريكم الموقع ديال إدغو كيبيك اللي فيه كتعرف تقريبا شحال غتجيك في الضوء اللي غتستهلك به الاناره وكذلك الشوفاج. خديت لكم واحد جوج ثلاثه 5 ديال العناوين. غنوريكم كيفاش هيا بينا غنبارطاجي معكم لو سيت ديال إدغو كيبيك اللي هو هذا. غنخلي لكم لو ليان، رابط موقع إدغو كيبيك باش ديروا نفس العمليه. اذا كنجي لهنا وكنمشي استيمي ليكو، قيم المصاريف او الثمن ديال الاستهلاك. كنكليك على استيمي ليكو وغادي يطلب مني جوج حوايج. غيطلب مني
رقم ديال المحل وغيطلب مني لو كود بوستال، رقم ديال المحل سكن او تجاره والكود بوستال كون متاكد منه. الا ما عرفتيش الكود بوستال سهله، غادي تجي لهنايا وغتكتب مثلا، نبداو بالاولى اللي غنديرو 54 15 ريو جاري باغ اكزومبل، نديرو اونطري، غتقلب هنا غتلقاه، ها هو هنا شي اش ان بي ان تي 8. المهم غادي تلقاه جاري غتلقاه، فهمتيني. دونك غناخدو هاد الرقم هذا 54 15 ونرجعوا للسيت ديال ايدرو كيبيك اسباس كليون باش نعرفوا. كنعطيو الرقم ديال السكن، النيميرو سيفيك ديال الدار، وكندخلوا الكود بوستال، يعني اش 1 بي غير مينيسكول، سبا لا بين، هو راه كيقلب عليها براسو، غير ماجيسكول لا مينيسكول. دونك 1 تي 8، وكنكوشي بانني جو نو سوي با زان روبو، وكنقول ليه اعطيني ليستيماسيون هذا المحل شحال تقريبا الشهر. جو كليك هنا كيقول لك حدد لي شنو هو. كاين محل واحد باسكو جو لو كوني، ونقول ليه بورسويف تابع. ها هو قال لك يا سيدي le coût annuel est estimé en fonction de la consommation d'électricité à cette adresse au cours des 12 derniers mois et de la température enregistrée dans la région au cours des dernières années. يعني كيعتمد على الاستهلاك ديال الضوء في هذه المنطقه، وكذلك البلاصه ساكن فيها نتايا طومبيراتور اللي كانت. كيقول لك vos coûts futurs peuvent différer de ceux des occupants actuels en raison de الشيء اللي قلت لكم انا يقدر يكون مختلف. نومبر دوكيبون، شحال من واحد ساكن تمايا، لي زابيتود دو شوفاج، كاين اللي كيطفيه، كاين اللي كيريغلو، كاين اللي كيخليه غير شال، و لي زاباري اللي كتستعمل. واحد عنده غير تلفازه وثلاجه وبويل، عندك الفران كنطيبوا فيه، ما شبعش واحد مثلا عنده جوج بوال، عنده جوج ثلاجات، تلفازه، طاح الضوء، شي بحال الحال. اوكي 1050 في العام، قال لك انفيرون 11530 كيلو وات باغ اني، يعني كتجيك في الشهر $90. اذا لا غادي تسكن في هذا المحل هذا، دير في دماغك على ان كاين واحد لا موين ديال 90 زيد سيدي 10 دولار، قول انا 100 غنخلص 100. اوكي نمشيو نشوفوا واحد اخر، ريشيرش اون اوتر ريزيدونس، قلبوا على محل اخر. نعطيتكم مثلا 57 27، ها هو لو نيميرو سيفيك ديال ليموبل، نعطيو لو كود بوستال H2G2V1. جو نو سوي با زان روبو، وكنقول ليه عطيني الله يخليك الاستيماسيون ديال هذا المحل. ها هو عطاه فعلا رو كارتيي. جو كوش بورسويف $1260 سنويا، قسمتيه على 12 ابروكسيماتيفمون $105. قلب على واحد اخر، هذا كاين في رو ميلوش. غنعطيه انا غير الرقم ديال المحل ديال الدار، وغنعطيه لو كود بوستال اللي هو H4N1A6، وغنشوفوا شحال الكونسوماسيون ديالو. جو نو سوي با زان روبو، عطيني الاستيماسيون. هو عطانا ميلوش. اوكي عطانا سيدي ميلوش بورسويفر 2440، يعني تقريبا واحد $200. ماشي لقيتيها ب 1000 مثلا، هذه 5,5 لقيتيها ب 5,500، يعني 3 ديال لي شومبر فيرمي، ان صالون، اون كويزين، اون تواليت. اوكي بيان سور لا كور الى اخره، ف كولوار. ف الا لقيتيها ب 1600 وجاتك رخيصه، راه زيد عليها واحد 200، انت وليتي في 1800. انتبهوا يا الاخوان اللي غادي يكري دابا، رويت واحد القضيه ما بقى قليل اللي كتلقى كيديك تو تانكلي. كاين اللي كيقول لك راه فيها الضوء والماء سخون والشوفاج، كاين اللي كيقول لك فيها غير الماء، الشوفاج، الضوء على حسابك، كاين اللي يقول لك فيها الكتريسيتي
الماء سميت باردون الماء سخون، الشوفاج، الضوء على حسابك. كان يقول لك ما كاين والو. وهادشي اللي ولا دابا هادشي الاخوان اللي ولا، الا مشيتي لذوك البلايص بصح بحال كاين كتلقاه كيقول لك تو تانكليو مرخص غير باش تجي تسكن ليه تما. كتسكن كتبان لك الدنيا ماشي ديالك، هو كتبقى حاصل مع داك الباي، يا اما ديري لا سيسيون يا اما تبقى صابر فيه حتى تبدل. اذا الاخوان هذا المحل هذا غادي مولا اللي غيسكن فيه غادي يخلص على الاقل في الشهر 2000 دولار هيدروكيبك في هذا الضوء. نقلبوا على واحده اخرى، روي بريير. روي بريير غادي في انستيك هادي، غادي نعطيو سيدي بريير شحال قلنا 2581. لو كود بوستال ديالها سيدي هو H2B1 شنو درنا 1 P8. جو نو سوي با ان روبو، ونقول ليه عطيني ليستيماسيون او عطانا بريير. اوكي كاين جهه ما بين مترو اورانج، لا لين اورانج، مترو جاري ومترو جاري وصوفي او كريماز، باردون كريماز. ها هو عطانا 900، يعني اللي كانوا ساكنين تم عطانا 980، يعني تقريبا واحد 82 دولار في الشهر. اذا اللي غيسكن في هذا المحل هذا اللي هو 5.5، يعني كنحيدوا جوج اللي هما كوزينه والصالون، كيبقاو ثلاثه، يعني ثلاثه ديال لي شومبر فيرمي. واتونسيون باخطرا كيكتبوا لك 3 شومبر، ما كيكتبوش لك فيرمي، كيقول لك ديفيزي. انتبهوا لها مزيان. اوكي غنقلبوا على اخر وحده باش ما نطولش عليكم. هذه كاينه في واحد لا سميتها سان ريال. غنعطيه هنايا غير 11778 ونعطيه لو كود بوستال اللي هو H3M2Y8. جو نو سوي با ان روبو. هذه كاينه الجهه ديال ستاسيون مترو اونري برواسا. obtenir une estimation او عطا لي 5 ريال. اوكي دونك جو كوش هاد poursuivre 1910 دولار سنويا. يعني je dois m'attendre à ce que je paye chaque mois la facture ديال هيدروكيبك تقريبا 160 دولار. 160 دولار. اوكي دونك نتمنى هذا الفيديو هذا استفدتوا منه. بغيتوا تقلبوا على الكرا دائما ردوا البال الالكتريسيتي. شنو هو اللي انكلي؟ الا غنكري انا خصها كيدي ب 1600 تو تانكلي مخيره، ولكن ما تلقاهاش بلاصه مزيانه. اوكي سميتها واحد القضيه. تقدروا تلقاو السكن كاين اللي كيسكن في عماره فيها 10 12 8، هي مزيانه كتكون لونتروتيان. المهم سا ديبون الشركه. شنو المشكل فيها؟ هي البيوندري، حوايجك غتصبنهم في واحد البلاصه كلشي كيصبنهم فيها. يعني كاين اللي ما كيبغيش، كيقول اخويا خصني لافيز والسيشوز ديالي على انتيريور دو شي موا كون عندي في داري. انتبهوا هاد القضيه هادي. اوكي المهم شي نهار غنحاول ندير لكم واحد الحلقه عن النصائح مهمه تردوا ليها البال ملي بغيتو تكريو، لان ملي كتسني الباي صافي اونغاجيتي ما عندك ما دير. اوكي يلا يا اخوان، شكرا على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.